بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. وقال صلى الله عليه وسلم: من فرج عن مؤمن كربه فرج الله عنه كربته. إن أعداد المتضررين والاحتياجات تزداد في كل ساعة، أكثر من 2000 قتيل، وأكثر من 5000 مفقود، نزوح أكثر من 74,000 شخص، تدمير لمناطق واسعة جدا، تدمير للمنازل والأحياء والقرى، و3000 مدرسة، تدمير البنية التحتية لأكثر من 1.5 مليون في تلك المنطقة التي أصابها إعصار تسونامي في أندونيسيا. أخي في الله، امدد يدك لتنقذ مصابهم وتعين محتاجهم، امدد يد الأخوة الحقة لهم، كن معهم، ساندهم، ساعدهم، خفف عنهم آلامهم. ضعوا أيديكم في أيدينا. هيئة الأعمال الخيرية، أستراليا.